بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية للأخوات والإخوة، أحيي من هذا المنبر جميع الأخوات والإخوة اللي تفاعلوا معنا في مجموعة ديال الفيديوهات اللي كنا نشرنا. بالنسبة لهذا بطبيعة الحال الحصة نخصوها الحديث على الندوة الصحفية اللي تعقدت يوم 18/1/2024 مقر الحزب الاشتراكي الموحد، واللي حضروا مجموعة ديال المنابر الإعلامية. وهاد الندوة الصحفية اللي نظمها التنسيق الوطني لقطاع التعليم، اللي حضروا واحد مجموعة ديال الأخوات والإخوة من مختلف مدن المغرب. وهاد الندوة الصحفية جات بناء على واحد المجموعة ديال التوصيات اللي تمت في اللقاء الدراسي اللي تعقد يوم الجمعة 12 يناير 2024. وبطبيعة الحال هاد اللقاء اللي عقدته الدكتورة نبيلة منيب البرلمانية بمجلس النواب. وبطبيعة الحال من هذا المنبر كنوجهوا الشكر الجزيل للحزب الاشتراكي الموحد على هذه المبادرة المحمودة، اللي كنتمناو أن مجموعة ديال الأحزاب تقوم بنفس الشيء. لما لا؟ وذلك من أجل تعزيز هذه الملفات المطلبية ديال التنسيق الوطني. هذه الندوة الصحفية اللي تعقدت بمدينة الدار البيضاء الكبرى سلطت الضوء على واحد المجموعة ديال النقاط اللي هي أساسية. أولا ركزت بالخصوص على إرجاع الموقوفين، وتم الإشارة على أن هذه التوقيفات كانت توقيفات تعسفية وما مبنياش على بطبيعة الحال على قوانين، لأن كنعرفوا بأن المواطن بصفة عامة ونساء ورجال التعليم عندهم الحق أنه بطبيعة الحال يمارسوا حقهم في الإضراب اللي كينص عليه الدستور، وهذا حق مشروع، وكذلك تتنص عليه المواثيق الدولية. نقطة أخرى هي بطبيعة الحال استرداد المبالغ المقتطعة، أي التي تم اقتطاعها لنساء ورجال التعليم المضربين. إذن هذا الإضراب هو وسيلة من أجل بطبيعة الحال المطالبة. هما كانوا كيطالبوا بالحقوق، وماشي مطالب اللي هي عادية، حقوق اللي هي تم الإجهاز عليها. وبطبيعة الحال رغم الحوارات اللي كانت كتتم بين الوزارة من جهة والنقابات ذات التمثيلية، ولا الحكومة اللي بطبيعة الحال في شخص السيد رئيس الحكومة السي عز أخنوش. إذن رغم هاد اللقاءات اللي كانت كتتم لم يتم الاستجابة للمطالب الأساسية، اللي تم الملاحظة ديالو هو أن النظام المآسي هو نظام أجهز على مجموعة ديال المكاسب. وحتى اللقاءات اللي تمت من بعد رفض هذا النظام بطبيعة الحال ما لباش المطالب ديال الشغيلة التعليمية، وبالتالي فهذا اللي دفع أن الأخوات والإخوة نساء ورجال التعليم يخوضوا واحد مجموعة ديال النضالات بما فيها الإضرابات وكذلك الوقفات الاحتجاجية، سواء المحلية أو الإقليمية أو الجهوية، وكذلك وقفات وطنية، واللي كانت عبارة عن ملحمة تاريخية، بحيث أنه حجوا واحد المجموعة ديال النساء ورجال التعليم من مختلف مناطق المملكة المغربية، واللي زاد شجع بطبيعة الحال هذه الفئات المتضررة، وهو التضامن ديال الأسر، تضامن الأمهات والآباء والأولياء ديال التلامذ، بالرغم من أن بكل صراحة وأن الإخوة والأخوات
وجدوا انفسهم انهم مكرهين ومضطرين باش يخوضوا هذه المعارك، بالرغم من انه كانت على حساب التلامذ. ما نساوش بانه النساء ورجال التعليم حتى هما راه عندهم الابناء ديالهم كيدرسوا في مدارس عموميه، وبالتالي فما اعتقد ان شي واحد يمكن يتزايد علينا في المواطنه ويقول انه مواطن اكثر من النساء ورجال التعليم. النساء ورجال التعليم راه كيبنيو واحد العلاقات اللي هي اخويه واسريه وابويه، وبطبيعه الحال الاستاذ بمثابه الاب والاستاذه بمثابه الام. كاين نقطه اخرى اللي تم الاشاره اليها في هذه الندوه الصحفيه اللي تعقدت بمقر الحزب الاشتراكي الموحد مدينه الدار البيضاء، وهي المطالبه بتسويه جميع الملفات العالقه. والملفات العالقه راه كاين مجموعه كبيره من الملفات، وكذلك تنفيذ الاتفاقات السابقه، وعلى راسها اتفاق ديال 26 ابريل 2011 اللي تم بين حكومه عباس الفاسي والمركزيه النقابيه والباترونه، واللي ما تمش تفعيل المضامين ديال هذا الاتفاق. الشيء اللي كيطرح مجموعه من الاسئله، ما هي الاسباب والدواعي لعدم تنفيذ هذا الاتفاق هذا التاريخي الذي يعتبر اتفاقا تاريخيا. كنتسائلوا كاملين كنساء ورجال التعليم، سواء المزاولين او المتقاعدين، كنتسائلوا ما الجدوى من انه يتعقد اتفاق او لقاءات من اجل الاتفاق وهناك اتفاقات سابقه لم يتم تفعيلها؟ هذا سؤال محير. اذا فين هي المصداقيه، لا ديال الوزاره ولا ديال الحكومه ولا ديال النقابات التي تعتبر نفسها اكثر تمثيليه؟ فين كتبان هذه التمثيليه؟ التمثيليه خصها تبان بطبيعه الحال، ما تبانش في الانتخابات ديال اللجان الثنائيه متساويه الاعضاء فقط، في الوقت اللي كتبحث النقابات، وهذا حقها، كتبحث على اصوات من اجل انها تكون عندها تمثيليه، ولكن خص تكون تمثيليه حقيقيه في الواقع. هذا هو اللي خصنا نلمسوه. احنا ما كنشكوش في النيات، ولكن الواقع كيثبت لنا بانه النقابات التعليميه لم تقم بالدور اللي خصها تقوم به، وهذا اللي كيعطل المسيره ديال القطاع ديال التعليم، واللي كنعرفوا انه كنجدوا مره اخرى انه هو قطاع حيوي، وهو اللي المنبع ديال جميع القطاعات اللي كيدوز منا. كاين شيء اخر، وهو كذلك من هذا المنبر كنوجه الشكر الجزيل لكل الاخوان اللي مثلونا في التنسيق الوطني، في طبيعه الحال اللي مشاو لمؤسسه الوسيط، لانه كنعرفوا ان هذه المؤسسه كيلجؤوا ليها الناس اللي كيتعرضوا بطبيعه الحيف والظلم. وبالتالي ف الاخوان عقدوا بطبيعه اللقاء، وبطبيعه الحال هذا اللقاء ديال وسيط المملكه اللي عقدوه بعض الاعضاء ديال التنسيق الوطني، جاء بناء على مجموعه ديال الامور اللي هي اولا طالبوا بارجاع الموقوفين، لانه هذا التوقيفات كانت توقيفات تعسفيه، ثم كذلك ركزوا على استرداد المبالغ المقتطعه من بطبيعه الحال للمضربين، ثم تسويه الملفات العالقه، وعلى راسها الملف ديال المقصيين من خارج السلم بناء على الاتفاق ديال 26 ابريل 2011 واللي ما تمش التفعيل ديالو. وبطبيعه الحال هاد الاخوه اللي مثلوا التنسيق الوطني يأملون في ان مؤسسه الوسيط انها بطبيعه الحال تدافع عليهم وبطبيعه الحال وترفع هذا الحيف عن النساء ورجال التعليم اللي تعرضوا للتعسف والمظلوميه. كذلك ما نساوش بانه فيما يتعلق بالبرنامج ديال التنسيق الوطني لم يتم بطبيعه الحال تجميد او بل تم تعليق الاضرابات
وتم الإبقاء على الوقفات الاحتجاجية. ومن هذا المنبر أناشد جميع الأخوات والإخوة باش بطبيعة الحال يحضروا لهاد الوقفات الاحتجاجية للتضامن مع أخواتهم وإخوانهم في بطبيعة الحال اللي تعرضوا للحيف، سواء الاقتطاع أو التوقيف. ومن هذا المنبر كذلك أعلن تضامني تام مع الإخوة والأخوات اللي تعرضوا للاقتطاعات وكذلك الإضرابات. وكنقول من هذا المنبر أنه لا يعقل أن طبعا المكان الطبيعي للأساتذة هو القسم، وكفى من تضييع الوقت ديال وهذا الهدر المدرسي ديال وليداتنا. حنا كاملين كنحملوا هذا الهم ديال هاد الابناء ديالنا. ما كنا في غنى عن اننا نضيعوا عليهم 3 شهور او 4 شهور من الزمن ديالهم، علما انه راه واحد المجموعه ديال الامور الملاحظات اللي سبق لاحظناها مرارا وتكرارا، هو انه حنا دائما حضرنا عده لقاءات اللي كتعلق بالمناقشه ديال المنظومه التربويه. انا اتذكر جيدا كنت حضرت في واحد اللقاء اللي كانت دارته الوزاره يتعلق بالتكوين ما يسمى بالنسيج الجمعوي للدفاع عن المدرسه العموميه، وكنا درنا واحد مجموعه التوصيات من بينها انه ينبغي تطوير المنظومه التعليميه. مع الاسف الشديد اللي لاحظنا هو ان كاين هناك لوبي ديال النشر اللي انا مثلا نعطي مثال. كاين الاخوه والاخوات اللي شاروا انه خص المنظومه التربويه نركزوا فيها على مثلا على سبيل المثال في القطاع ديال التعليم الابتدائي. كنعرفوا بان الطفل يحتاج الى اللعب، وكان بالود ديالنا ان يكون عندنا منظومه تربويه اللي كتراعي هاد الخصوصيات ديال كل مرحله، ديال المرحله ديال الطفوله وديال طبيعه الحال مرحله المراهقه مرحله الشباب. اذا فالطفل في هذه المرحله كيحتاج اللعب، وبطبيعه الحال اللعب الهادف. لا يعقل انه المحفظه ديالو كتوزن 20 كيلو ويقطع مسافات طويله من اجل الالتحاق بالقسم، وكنبقاو نشحنوه بمجموعه المعلومات وكنعطيوه واحد مجموعه ديال المكونات. اعتقد لا اقتصرنا على 2 المكونات ولا 3 على اكثر تقدير، فالمكون اللي عنده علاقه بطبيعه الحال نحاول نطور المنظومه وفق المستجدات اللي كاينه اللي كيعرفها العالم الان. العالم التلميذ ديال اليوم راه ماشي هو التلميذ ديال هاد السنوات اللي سابقه. التلميذ اليوم راه تلميذ ديال التطور ديال المعلوميات، تطور التكنولوجيا، وخصنا نراعيو هاد الخصوصيات لانها مهمه جدا. اذا عوده الى بطبيعه الحال الى الندوه الصحفيه. الندوه الصحفيه الهدف منها هو اولا اسماع الصوت وتوجيه مجموعه الرسائل لمن يهمه الامر، حيث اعتقد ان القطاع ديال التعليم راه كيهم جميع الفئات بدون استثناء. كيهم البرلمانيين، كيهم الوزراء، كيهم جميع نساء ورجال التعليم، كيهم الخبراء اللي في هذا بطبيعه الحال اللي عندهم علاقه بالقطاع ديال التعليم. كيهم جميع. وراه دائما كنعاودوا نكرروها ان الدول اللي تقدمت راه ما تقدمتش بشي حاجه اخرى من غير التعليم. مثلا غير رواندا وسنغافوره وكذلك فنلندا عرفت واحد التطور كبير في المجال ديال التعليم. وكنتمناو من هذا المنبر انه تكون اذن صاغيه للمجموعه ديال النداءات اللي كيوجهوا نساء ورجال التعليم. وكنتمناو ان شاء الله غدا نشوفوا نساء ورجال التعليم كيباشروا العمل ديالهم بواحد الجديه وكذلك بواحد وهما ناشطين، لانه تم التسويه ديال وطي الملف
ملفات جميع. إذا فمرة أخرى كنتمنى إن شاء الله نتلاقاو في مناسبة أخرى إن شاء الله، اللي نحاولوا نسلطوا فيها الضوء على مجموعة ديال الأمور الأخرى اللي كتعلق بقطاع التعليم. شكرا جزيلا.